هلا، وشلونكم؟ طبعا هذا اول فيديو على قناتي، وهسه راح نلعب توكا بوكا ونسوي شخصيات ومباني ونصمم، وحسوي هسه شخصيتي بلعبة توكا بوكا. قبل لا نبلش الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس و let's go نسوي شخصية. طبعا راح اختار بشرة اول، راح اختار اي بشرة؟ هي هذا، وحسوي الشعر. نشوف هذا وين؟ اكو شعر حبيته بس ما دا القيه، وين؟ طبعا كبرت، راح اسوي بشرة احلى. يلا يلا، مو هذا الشعر، خلينا نبدل. شوف هنا اكو شعر عجبني، وين؟ لا، مو هذا، بالغلط. ماكو، خلينا ندور عليه. لا، خلينا نروح للصفحة الثانية. وينه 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 وينه؟ هذا شعر. هسه نختار اللون إله، نطبخ أو نرجع، ما أعرف. هذا عجبني. هسه ناخذ الرموش نحط للشعر هاي. هسه نسوي الحواجب، نسوي نفس لون الشعر بس أطوخ شوي. لا، هاي ما يبين نفس لون بشرة. اي حلو. هسه نسوي حلق هذا. هسه راح نسوي هاي نفس روبلوكس face ال happy، راح نحط هذولا ونسوي لون وردي نفس face ال happy، يشبه مال روبلوكس، واسمها راح تكون جوجو. هسه نختار ملابس، اي واحد مو حلو؟ خل اصعد فوق. لا، مو هذا، حصعد فوق اشوفه. هذا حلو بس. okay، وخلينا نكبر شخصية، مو حلو ملابس طلعت عليها. وهاي الشخصية الحلوة طبعا اسمها جوجو، وبس تتحمل طبعا. وهاي يكون نهاية الفيديو، اذا عجبكم لا تنسون ال like.